جيبي لي كاس الماء. It's a big surprise by the way. بودكاست بودكاست. طيب الاجواء بالبيت مع العيلة، عندكم هيك طقوس معينة؟ اكيد رمضان يجمع الاحباب، فبكل صراحة تلقينا دائما مجموعين مع بعض، سواء في الفطور في السهرة، نطبخ مع بعض، هذه الاجواء يعني. طب في عندك شيء هيك حابة تغيريه برمضان؟ قلتي هالسنة مثلا حيكون مختلف عن السنة الماضية، حاعمل هذا الشيء. بصراحة السنوات الفارطه يعني ما كنت التزم كثير على اداء يعني الاشياء الدينية، العبادات بالضبط. فهذا رمضان ان شاء الله حلفت لازم اكون يعني ادي كل شيء على التمام التمام. طب في شيء عم تحضريه لرمضان، خاص برمضان؟ It's a big surprise by the way. بودكاست بودكاست. في عندكم حدا بالبيت بيعصب قبل الافطار؟ بابا بابا يا الله، ها بنتي جيبي لي كاس الماء، ها بنتي جيبي الشوكة. الله يحفظه، اكيد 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 لازم.